صاحب الريش الجميل والألوان الزاهية اللي وردة غنت له أنا عندي بغبغان غلباوي بنص لسان، واللي دايماً بيبهر الناس بمهارته في تقليد الأصوات. خلاص يا كوكو خلاص. لدرجة إن في ناس كتير بدأت تربيه في بيوتها كحيوان أليف، وهو منتشر جداً في المناطق الدافية من العالم زي الهند وجنوب شرق آسيا وغرب أفريقيا وأمريكا اللاتينية واستراليا ونيوزيلندا. طبعاً عرفتوا إننا بنتكلم عن طائر البغبغان اللي لسه محافظ على وجوده لحد النهاردة، وما انقرضش منه غير فصيلة واحدة بس كانت بتعيش في أمريكا. لكن يا ترى إيه قصته؟ وإزاي يكون في طائر عنده القدرة إنه ينطق الحروف والكلمات بكل بساطة، مع إن دي تعتبر مهارة بيتميز بيها البشر بس على عكس باقي المخلوقات الموجودة على الأرض؟ طيب إزاي البغبغان بيقدر يتكلم؟ ويا ترى اللي بيعمله ده عبارة عن كلام فعلاً ولا لأ؟ وهل عنده أوتار صوتية وحنجرة زينا؟ أهلاً بيك. في الحلقة دي هنجاوبك على سؤال إزاي البغبغان بيتكلم زي البني آدمين. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان توصلك فيديوهاتنا على طول. البغبغان بيتميز براسه الكبيرة ورقبته الصغيرة ومنقاره الصلب، وهو من الطيور المعمرة اللي بتعيش لفترات زمنية طويلة، وبيعيش تقريباً من 25 ل 30 سنة، وفي أحجام كبيرة منه بتعيش لحد 100 سنة. والبغبغان كائن وفي جداً لدرجة إن لما الأنثى بتكون في فترة حضانة البيض اللي تقريباً مدتها 5 أسابيع، بيكون الذكر هو المسؤول عن أكلها وشربها والاهتمام بيها. يعني كائن رومانسي قوي البغبغان ده. تعالي يا زينب، ده بيخرف، ده سخن. بالإضافة إلى إنه بيمتلك قدرة وقوة كبيرة لدرجة إن منقاره بيقدر يكسر أكتر من ثمرة جوز هند، وبيستخدم منقاره علشان يفحر في الشجر ويبني بيوت وعشش ليه. وبعد ما عرفت المعلومات دي عن البغبغان، ناقص أهم معلومة، وهي إزاي بيتكلم. يعني لو أقول أي شيء يرد وراي ببغاء طبعا. خليني أصدمك وأقولك إنه مش بيتكلم أصلاً، ده بيقلد. ومش البغبغان هو الوحيد اللي عنده القدرة على التقليد، لا، في كذا نوع من الطيور عندهم القدرة دي زي الغربان وطائر القيثارة والزرزور الأوروبي، لكن قدرتهم بتكون محدودة مش زي البغبغان اللي بيقدر يقلد أي صوت بيسمعه. طيب إزاي بيقدر يقوم بالعملية دي؟ دماغ البغبغان مختلف شوية في الهيكل بتاعه عن أدمغة باقي الطيور، وده لأن موجود فيه قشرة بتحيط بالمراكز الصوتية في مخه، وهي المسؤولة عن تقليد الكلام. وكمان بيمتلك وصلات عصبية بتساعده إنه يتعلم الأصوات ويقلدها، وعنده ذاكرة قوية بتخليه يفتكر الكلام ويقلده في الوقت المناسب، وبيقوم بالعملية دي بطريقة التصفير. يعني زي ما الإنسان عنده حنجرة، البغبغان عنده حاجة اسمها المصفار أو صندوق الصوت، وده اللي بيساعد على الكلام شبه البشر. والمصفار ده بيكون في القصبة الهوائية من تحت، وبيقدر يتكلم من خلال التحكم في الهواء اللي بيعدي من المصفار ده ويطلع صوت. ومعنى كده إن كل الأصوات اللي بيعملها البغبغان هي صوت صفير، علشان ما عندوش شفايف ولا أسنان تساعده على نطق الحروف. وبيتحكم في مخارج الحروف بطرق مختلفة، يعني ممكن يستخدم لسانه في تغيير نغمة الأصوات، أو يستعين بحركة رقبته علشان يطلع مثلا نغمة معينة. يعني لو حرك رقبته بطريقة معينة وفي اتجاه معين بيطلع نبرة، ولو حرك رقبته في اتجاه تاني بطريقة مختلفة بيطلع نبرة صوت مختلفة. ومن خلال كل ده وقدرته كمان على حفظ الكلمات، بيعرف يقلد الأصوات اللي بيسمعها ويقوم بترديدها مرة تانية. طب خلينا نسأل سؤال كمان، هل كل البغبغانات بتتكلم؟ الإجابة لا، مش كل الأنواع عندها القدرة على التقليد وإنهم يطلعوا صوت. في أنواع كتير منهم بتكون أشبه بعصافير الزينة وبتطلع أصوات عادية، ودي بتكون منتشرة في محلات بيع الطيور. يعني ممكن تروح تشتري بغبغان وتبقى فرحان قوي علشان هتتكلم معاه، وبعد ما تشتري وتروح تتفاجئ إنه مش بيتكلم، وتقعد توجع قلبك معاه وهو في الآخر مش هينطق. ما قال شيء ينابح وبس. طيب هالحين ليش مسوي علينا ثقل ظنك؟ لأن طبعاً النوع ده مش بيطلع صوت أصلاً يا معلم. ومن أشهر الأنواع اللي بتتكلم بطلاقة هو البغبغان الرمادي الأفريقي، بغبغان الأمازون، وبغبغان البادجي، وبغبغان كويكر، وأخيراً البغبغان الهندي.
والأنواع دي بتقدر تحفظ عدد كبير من الكلمات وتنطق بصورة واضحة وسليمة. والمربيين بيعملوا بعض الأنشطة والتدريبات علشان يعلموا البغبغان الكلام، وده عن طريق إنهم بيحددوا في البداية كلمة معينة عاوزينه يتعلمها، زي مثلا كلمة إزيك، والمدرب بيقوم قايل الكلمة دي ويسجلها وغيرها من الكلمات، وبعدين يسمعها للبغبغان كذا مرة لحد ما يفتكرها وتثبت في دماغه ويقوم مكررها. وبيقدر البغبغان إنه يحفظ أكتر من 800 كلمة، أنت متخيل؟ ومن الحاجات الغريبة كمان إن عنده القدرة على ربط الأصوات بالمواقف، يعني لما يشوف المربي بتاعه داخل من البيت يبدأ تلقائي يقوله بس ده مش معناه إنه بيطمن عليه، هو أصلاً مش فاهم هو بيقول إيه، بس صاحبه معوده إن لما يشوف حد داخل من الباب يردد الكلمات دي وهكذا. والبغبغان ذكي جدا ومصنف كأذكى الطيور في العالم، مش بس بيتعلم ترديد الكلمات، ده كمان عنده قدرة إنه يتعلم الحركات ويكتسب مهارات كتير عن طريق المدربين. ومنتشر عدد كبير من مقاطع الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي موجود فيها بغبغانات بتعمل حاجات غريبة، زي إن ممكن تشوف بغبغان بيسوق عجلة أو بيميز الألوان، أو بغبغان بيقلد صوت التليفون والمية أو المكنسة الكهربائية وجرس الباب وغيرها من الأصوات. صباحك. ومن الحاجات الغريبة اللي لاحظوها إن بعض البغبغانات بتفضل استخدام رجل أكتر من الرجل التانية، زي ما بيفضل البشر استخدام الإيد اليمين عن الشمال أو العكس. وبكده تكون خلصت حلقتنا النهاردة اللي اتكلمنا فيها عن إزاي البغبغان بيقدر يتكلم زي البشر. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، واكتب لنا في التعليقات عن الأسئلة اللي عاوزيننا نعمل حلقات عنها. أشوفكم في حلقة جديدة.